ذي بسكرا الجزائر ثلاث دفير الفني ثلاثة لي سونطرال وسوفغ التريسيتي يوث لا سونطرال لي قلان قث غيوانت اوماش ثيض ذي برج الشقا ذو قشو غيفذان الشغال عندها يويد توجد جوان 2020 كان غيدي نغار ثقارن اوت 2019 ونغلف محمد عرقاب كثير زا وسفقد ماشا غيا وردي لارا سبان تلوفا الفساد قلان إدنوفا على حسب البحث النغ الجيري بارت في فداتا الفساد كفيكشي العقودة في الخدمة لفني وصنفارا ذين دي قلان المظرة مقرنة في ذمسان التمور تكتكو بنيين البيلك يقلاد ذاغن قشك تيذت إذ ساعة كوبانيثن صونا الغاز وقبل نكشم تمثالتا غادا نسميك فيها مسلاي ونغلا فقدي من الصهد عبد المجيد عطار سنة 18 أكتوبر 2020 يدينا ذاكن يويد غف صونا تراك صونا الغاز هاد السزويرن في كوبانيين في غناوين واسنت فكن تيصنفارني مقرانن ماتشي غتي كوبانيين الخارج قل بحث النغ في لاسونطرال نتريسيتي اوماش ثلاثة نفادين النظام أصنفار الفني لا سونطرالية أوماش ثلاثة العقد 100.68 مليار دينار أزال 630 مليون أورو يتوسطنيا غير تخبانيت سي او جي اكتفى عن رسول غاز يكتوخصن قلفني صنفارن يشفانويين اكتخبانيت نشاروكا غير للجزائر لاكوري إنكو الفني صنفارن يلا داكا إنكو سيسميس القديشي سدهينا صنفراييني غادي سوجد تاويلة وصيوض ذوين النظام غادي يستخدم خدامن أم عمل ذوي ذيك قدشن ذينا أدرن التاويلات إلاق سي ثمان النظام العقد يتوسطنيا غير الصونال غاز إنكو هونداي غير ديماني سيسميس أسرن القديشات سوتريتونغ صنفراييني وإذا في السلحون ذا صونال غاز وكذ سي او جي ذا المهال وصنفار القديش يسفكاني هونداي ذا القديش جيني سيفيل ذيني قلان يتوفكان يتخباني ثن شاروكان للجزائر ذا الشينوا يوكاي سي ار سي سي اي سوازل نسيني مليار من الدينار من بعد من المهل كاديام يتبعن نار سي او جي ومقارن مذكور يفضل الرئيس بلا ما ينان ومين نقلان النيجس ايان سلامر البي دي جي سوناتراك تخباني ثيو وفرق انتريسيتي ذا الغاز يسعى نزل مقرن فيكشي وصنفارا يندين يتخباني ثيو كاي سي ار سي سي ورع دارا غف سقاموت داخل كاديام ولا سي او جي اكن اذ قبلن أيام ذين يتخلفن القانون العقودات وحريش الصهد ثالوثان يخضني القانون تتوهيد على حسب البحث صغور كودري نزيم يومي سرحن ثوران من بعد السني العقد كودرين يكن يلان ثلوفان الفساد نتخباني في البريفي يوكايس وصنفار اوماش امزوارو اكو تخباني في لاكوري ودا هانوا اكس كلفن صنفارا رنو اكو تخباني في لا سويس توربوماش إيكوغين ذو خرون من بعد وغورن نخدمني مضبرن نصونار غاز إيكفغانا ذوين الرشوة وقلنا عنا صنفار أوماش ثلاثة العقد إنكو يلا داكني لاك صغور ثوباني ثن البيلك إنيقرا اكتفى عنا رسونار غاز ماشا سوس خدم من التموسنية صنفاريين يتواكساس بلا سبان صغور صونار غاز يوكنا تفكين يتخباني ثيو كايس نتسافي ديوسان قم كان ويسين البي دي جين انيغرا يزيد جلولي يفران الشغلة من بعد الحريس يسخدمني مضبرنا عليا صونال غاز من بعد فيكشين العقديين يتخباني ثيوكاي ساتاسو فدلي ديلان يتخباني ثن صونال غاز يكني دنوفان قل بحث النغ أفدلايين حوزان وذي ديفون مجال العقديين أم ذيان استخار المهلا غناوة معيون ديجيان إنكو ماس بوحمرا أنو سيناكينا استخرن الديجيا ويسين بالعربي بايان 4 وقورن كان ذوقم كان يمين ثلاث 9 ثموسنين قصاه دافذيل استخر ذاغن نتنمهالت كاديام سي او جي مساح مرور رنو استخرن البي دي جي نسي او جي شيخاوي محمد إيكوغين تيكشي وصنفارايين يتخباني ثيوكايس أكد سي ار سي سي أدنر الولها باترون تخباني ثيوكايس ذا تزيري غارومبي إبراهيم بوزغيدي يكتيديرن ذي مارسي نتسا يكسعان لاثر مقرون غفطاس قحريشن ذي صونال غاز
كتمليليث ثمن زوث يلدينوس الفرايينيين إثلاثة ثكوبانيين يوكاي سي ار سي سي إذ سناث النظام الندولة من بعد نذير صور سقاموت وقيم نتكوبانيث إنكو وفاند ذاكن سناث نتكوبانيين أييني يوكاي سي ار سي سي وسعان تران يسويري طلبن ماشا إتون في كاسنتوس الفرايينيين أيان ذا تعدين في المادة سناث يوث نويذ إكترشيح لما ننسن القانونيين ذي قارن ذاكن ذين علان في خبانيين القانون الجزائر ذي لوان سي ار سي سي تخضع السوم زوارون سبتمبر 2020 يوثن تكوباني في بريفين تفكايو النزمة ميسونا الغاز غفوس الحومة موفير نصنفارن للبيلك ارثورا ولاش ثيريريث سنة تكوبانيين النظام ظلظن تيواكنا تسكين تكوخدي مريدي سنة تكوبانيين في غناوين يسعان الكاتيجوري ناغ الصنف ويسبعة كندي قار القانون مشا ولا شكرا ذو النار ثلاث ضغن يوثن تمليليث إوخثيري ثلاثة ثكوبانيين اللي توارضن صغور إنكو إوكن تسكينت كونسيدير ان سي جي بي اكتفع نارسونا تراكو كذيو كايس سلحظور كان نسناثن تخوبانيين ان سي جي بي ذيو كايس سي ار سي سي من بعد قيم ثسقاموت تضمراي وكن فيكشي مازال ورد تيلاران السبان تخوبانيث سي ار سي سي ورثلاران تخوبانيث القانون الجزائر تخوبانيث ان سي جي بي تتواحد سيمين ورثسعران ثموسنين قحريشايي من بعد ثوكسنسن تاخبانيث ان سي جي بي ذيوكاي سي ار سي سي خدمنت الركور وينان ان سي جي بي وهين الركور نيوكاي سي ار سي سي اي قبلنت هذا نسمي كثير ولاش الركور ومن فكان ثموغلي غاكني لا قلا وين كان يقبلن السينا كينا ظلظني الجروبايين وكنا ديف كاس نفاريس يفكاد تدرين تن 6.8 مليار دينار زال 42 مليون اورو ذي لوان اللوفر ثمن زوث انيغرا الى 6.1 مليار دينار تدريم تايين ثوغارثين انكو سي او جي هونداي ساول الناس دي وكنا ذي كمل لينك خصن ميلا يوكاي سي ار سي سي ثوغي غتعاود ثموغلي من بعد الكونترا ناغ العقد يكتون فكان صغور إنكو إيوكاي سي ار سي سي سداونا الراي نون مهلا غنا ولا كوري وادا مسلي استدريم تن 5 مليار و 937 مليون و 962 ألف و 313 دينارا أكويا بلا يون ما يحضر ولا ذي مضبرون نصون الغاز ثلوثا تجان ثكوباني ثيين الشينوا تحرزو غير 8 مليار دينار زاد 50 مليون اورو اسلع قذيين نتصاور 40% ثكوبانيين من الخارج ايا ذا تعدي في المادة 33 35 53 54 82 نويني شودن ارسوق نتكوبانيين صون الغاز إثكلت ثم زواروث ذوق مزرويا دان ثوكباني في الصونال غاز سوماثان سي او جي بالخصوص العقد الخدمة الجيني سيفيل الذي تونف كي ثوبانيين القانون الجزائر ماشا تونف كان ستموفيرين يوغراو وندان يعقل ليس ذي ضرانيين ايا بحريش نصاه دوري توقف لران تخبانيث سي ار سي سي اتاوي تدير امتيس الدينار للجزائر وتزمير راه تسوفغي طرفرا اكن دي قار القانون ماشا تسوفغي تسوفري ذي خضاني القانون ذينا راه ذي كملني تذمسان للجزائري هو الدنيا كان